Bismillah, wassalat wassalam ala Rasulullah, salam alaikum, bonjour, bonjour. Je sais que je suis très en retard pour le préparatif, enfin pour l'Aïd al-Adha. Ça l'a غالب قلت لكم كان عندي ظرف, c'était une panne technique. Mais l'essentiel c'est de se rattraper. On peut préparer de la viande ماشي غير في المناسبات, نقدروا نوجدوها هكذا pour des invités ولا. المهم donc فورت la viande نتاعي و je l'ai accompagnée avec des légumes comme vous voyez. Si vous voulez savoir comment j'ai préparé ma viande, vous n'avez qu'à suivre la vidéo. Ce n'est pas un ordre, comme je le dis toujours, et c'est un très grand plaisir. Je remercie tous ceux et celles qui me laissent des commentaires. Je ne peux pas vous citer. La prochaine fois, Inch'Allah, celui qui veut se faire citer, il me fait signe. Donc, je vous remercie beaucoup pour vos likes et pour vos commentaires. نتمنى لكم شهية طيبة. فوالا وليت معاكم باش نقول لكم واش حطيت في اللحم هذاك المفور. سي اون روتار بصح معليش، ليسونسيال الواحد يشارك. تقدروا ديروه مام بلا عيد، سي با امبورطون. ليسونسيال نعطيكم انا لا روسيت. بون نحتاجو بيان سور دو لا فيوند. انا شفت طرفك من الكرومه و دو مورسو ولا تاع لي بول، وانتم حطوا اي مرسو فيه هكا هبره ولا عظم ولا كيما تحبوا. عندي البصل، عندي الثوم، معدنوس، قارص، دي طرونش دو سيترون. لي زيبيس راح نحط الملح، فلفل الكحل، كزبر وشويه ثوم اون بودر. تقدروا تستغناو عليه ثوم اون بودر. عندي لو رومارين، اكليل الجبل، موتارد ومارغارين. بيان سور الالومنيوم مع البابي فيلم، جامي تحطوا الماكله ديريكتومون مع الالومنيوم، وشويه زيت. نبداو على بركه الله. فوالا قلنا نبداو نحطو لا موطارد وحده بيان سور، اونفا ماشي معمره بزاف، شويه هكا. ديجا لا فيوند لي ان بو غراس، فيها شويه شحمه. نحط معروفه زيت ماشي بزاف تاني باسكو حطينا لا مارغارين. فوالا نحط البصل، نزيد نحط ثوم، معدنوس وكليل الجبل، هادوك نحطهم. فوالا مع بعضهم نحطو لي زيبيس ونخلطوهم. هذا واش نحط، ما با بلوس كو سا. نخلط انا هاد المكونات ونرجع معكم. فوالا درك بعد ما خلطنا لي زانغريديون هذوك الكل، نحكموا لا فيوند نتاعنا ونديروا لها هذيك نخليوها الماسيغ في البصل هذا، في لو ميلونج هذا. نخليوها نغطيوها ونخليوها على قد ما دخلت لها هاد التتبيله، على قد ما تكون هي تجي بنينه. نخلط انا لا فيوند تاعي مع التتبيله هذه ونغطيها ونحطها في الفريغو ونخليها ترتاح حتى الوقت اللي نجي باش نطيبها. فوالا دركا ولينا باش نطيبوا لا فيوند تاعنا في لا فابور. حليت بابي فين، حليته. دركا نهز، فوالا نهز لو مورسو دو فيوند بيه بالتتبيله تاعو هذيك، ونحط une tranche de citron ونقفل بالبابي فين. فوالا نقطع، نلويه مليح باش ما يخرجلوش هذوك لي زيبيس اكسيتيرا. دركا نجيب بابي الومنيوم،
تسمى البابي الومنيوم الي ايزولي بار لو بابي فيلم ما يقيسلناش الماكله تاعنا اي او ميم طون يبروتيج الواحد ما يخرج. فوالا دوك واش نديرو نحكمو اللي عندهم لا كوكوط مينوت دو بريفيرونس باش هكا ما يطولش في الطياب، واللي ما عندهمش يديروا كسكسي نورمال تاع اللي نطيبوا فيه الكسكسي. نحطو في لو باني تاع لا كوكوط مينوت. حطيت انا الماء يغلي، نحط كلكو طرونش دو سيترون ونحط شويه لوري الرند، نحط الرند باش يطلق لنا اون بون اودور. قلنا نديرو بابي الومنيوم بلوتو بابي فيلم دابور. On commence par le papier film pour isoler الماكله باسكو le papier aluminium il est nocif pour la santé ماشي مليح. نهزو الطرف تاعنا تاع جي بريفيري هكا نحط دي بتي مورسو باش يطيبوا ليه. فوالا نبداو نقلبوا عليه منا. نقفلو بيان. كنجيب البابي الومنيوم تحبوا تدوبليوه تحبوا تخليوه سول، ونهزوه كيما راه هكا كيما راه نحطوه في لا كوكوط مينوت ولا في تاع الكسكسي فوق البرمه تاع الكسكسي نورمال. واش هي في البرمه تاع نورمال تاع الكسكسي يفا ميتر بلوس دو طون كو لا كوكوط كيما نعرفوا يخيليه ليه. نحط انا لا فيون تاعي بعد ما تهز هذيك الغليه نقفل انا لا كوكوط ونخليها نقصلها في الغاز بيان انطوندو كو سا سوا بور الكسكسي ولا لا كوكوط مينوت لازم نقصوا الغاز ونخليوها تطيب في راحتها. فوالا بقاو لي هذوك لي بتي مورسو قلت نحطهم مع بعضهم pour ne pas gaspiller beaucoup de papier. فوالا هذا تاع ليبول نحطو كيما راه هكا. ها نحط لهم هذيك لا فارس اللي بقات اللي بنسيرو فيها، ونزيد نحط لو سيترون هذا هكا. نحطوه في البابي الومنيوم ونحطهم الكل قبل يطيبوا. فوالا ما يكفيكمش عاوزوا باش ديروا نوط حاجه كيما اون ايبول اون بتيت ايبول. فوالا اي بيان انطوندو ما راحيش ناكلوا اللحم هذيك وحدها، لازم لنا دي ليغوم. اللي ما عندوش لي ليغوم يقدر يدير الروز ولا لي ليغوم، هادو يمشيو مع enfin pour ne pas manger la viande وحدها ماشي يمشيو معاهم pour ne pas manger la viande وحدها. تقدروا ديروا لو ري هكذاك بيض تخلطوا له برك الملح فلفل الكحل وشويه زبده ولا زيت، ولا لي ليغوم راح نديرهم على فابور لي ليغوم ومن بعد ندير لهم شويه برك زبده في المقله، ou bien une bonne salade verte مع لا طوماط لونيون. هادو سورتو لونيون لازم لنا لونيون تاني. من بعد نوريكم كيفاش نديرو لونيون. راح نديرو دركا حنايا هاد لي ليغوم نحطوهم في الكسكاس، نبداو بلي كاروط هما الاولين ومن بعد نحطو لو ريست. فوالا دركا وليت حطيت شويه زبده وشويه زيت نحطهم فوق النار باش هادوك لي ليغوم على فابور لي طابو على فابور نحمروهم شويه. نحط معاهم زوج سنينات ثوم بلا ما نحي لهم القشره هكا راك نعفسوهم. نحطهم في الزيت هذاك والزبده، شويه ملح فلفل الكحل اون في ريفونير شويه لي ليغوم هذوك بور دوني ان بون غو، ما نخليهمش برك على فابور. فوالا حطيتهم الكل مع بعضهم، ما نمسوهمش بلا كويير باسكو راهم طايبين بيان على فابور يعودوا يدقدقوا لكم، وحنا اون بيزوا بور فير اون بون ديكوراسيون. اللحم تاعنا راهو نورمالمون طايب. فوالا كي تدخلوا الموس يخرج ليه ما يبقاش حاصل. حطينا اون اور دو طون باسكو في لا كوكوط حطينا اون اور دو طون.
دركا on va faire le dressage. نجيبو une belle assiette. انا l'aluminium راح نحيه. كاينين il y a des gens qui servent هاد la viande à la vapeur بيها بالالومنيوم والواحد تاعها. انا نو moi je vais l'enlever. Je vais enlever l'aluminium. نحط la viande برك وحدها ودرك نحيها من الالومنيوم ونرجع معكم. فوالا كي تنحي اللحم تاعك من papier هاوديك باش تلقى كوم صوص. il faut pas la jeter. هادي on va la faire comme accompagnement. حبيت نعت لكم قلت هذا دو بريفيرونس تشوفوا خير. Là, il faut faire attention. خليه شويه يدفى باسكو لا il est trop chaud. باش نوري لكم باللي كاينه لاصوص تبقى هذيك كي تلموه هكا تبقى لكم لاصوص لداخل. سخون trop chaud. فوالا هاي ديك لاصوص تاعو. مون ديو لي شو. Voilà, on commence d'abord par la viande. دركا نوليو pour mettre les légumes تاعنا. حطوهم كيما تحبوا. moi je vais faire une petite décoration. نتوما حطوهم كيما تحبوا. فوالا دوك نكمل لا ديكو ونرجع. فوالا دركا نحطو نحكمو لونيون لأن نفكوه من بعده. نديروه دي بتيت رونديل هكا ونرميوهم من الفوق. قلنا moi j'adore décorer mes plats. Voilà هكا. Voilà هكا. نحطو لو سيترون. البصل يمشي بزاف مليح مع لا فيوند. يمشي مع لا فيوند بيان. نحطو لو سيترون bien sûr. on décore avec du citron. ولازم تاني on va presser du citron. نحكمو لا صوص هذيك اللي طاب فيها اللحم اللي نحيناها من لا فيوند. نعصرو عليها القارص. faut pas manger trop de gras donc لازم لنا القارص. فوالا لو روبا تاعنا تاع لا فيوند المفوره راهي واجده. حطيت لا موطارد bien sûr. قمنا وهذاك لا صوص اللي طاب فيها لا فيوند ما نطيشوهاش. حكمت صفيتها بيان سور دون اون باسوار تري فين باش ما نخليو يعدي والو. ونحطوها جانبا. بالك كاش واحد يحب اروزي ولا هذوك لي سيو كي سون بون. واش نقول لكم جيسبر كنت عند حسن الظن تاعكم. نتمنى لكم شهيه طيبه. الى الملتقى مع السلامه ان شاء الله.